دونك السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. غادي نبداو بدي كيسيون دو كور اللي غادي نبداو دوز. دونك l'effet d'une action mécanique. Donc la première question cite 3 effets d'une action mécanique. Donc la question numéro 1. Donc غادي نشوفوا 3 ديالاش ديال ولا l'effet ديال les actions mécaniques. غادي نحطوا منهم 3 ياك 3 effets d'une action mécanique. Donc شنو غادي نقولوا هنا؟ دونك خصنا نعطيوهم phrase. Donc غادي نقولوا une action mécanique exercée يعني مطبقة sur un corps peu. دونك هنا واحد لاكسيون ميكانيك اللي غتطبق exercer sur واحد لو كور ولا واحد الجسم يمكن ليها سوا لو ديفورمي يعني انها ديفورميه. مثال الا خدينا واحد لو بالون واحد النبوله واحد النفاخه ونفخناها. دونك لاكسيون de l'air sur un ballon de baudriche. C'est bon? Donc la deuxième, mettre en mouvement. Par exemple l'action هذه فيها بزاف. ناخذ هنا لي جوار صافي du pied d'un joueur. bien sûr هادو راه كناخذهم منين؟ كناخذهم غير من لو كور ديالنا. من الاحسن نخدموا داكشي اللي عندنا في لو كور sur le ballon. Donc troisième, donc ce sont des questions de cours. C'est bon? Donc le maintenir يمكن ليها انها تخليه فاش en équilibre. مثلا l'action d'une table يعني التأثير ديال واحد لا طابل على ايش؟ على شي اوبجي. مثلا sur un télévision. par exemple غتكون عندنا واحد لا طابل والفوق هنا غتكون عندنا واحد لا تلفزيون دوك القدام اللي عقلتو لهم. دونك هاد لا تلفزيون بيان سور غادي تكون اون ايكيليبر. دونك دابا غادي ندوزو 13 choisis le mot juste. Donc le vent exercer sur les arbres une action à distance de contact. Donc bien sûr غادي ناخدو de contact. C'est une action localisée répartie bien sûr غتكون répartie صافي. الرياح كتطبق واحد القوه على ايش؟ على لي زاربر على الاشجار. بيان سور غتكون لوكاليزي وغتكون ريبارتي وغتكون دو كونتاكت يعني كاين واحد التماس بيناتهم او ميم طون ريبارتي فهي موزعه ماشي موضعه ماشي في نقطه واحده. لا شيت دي كور يجي اون اكسيون ميكانيك بيان سور ا ديستانس. يعني فاش غادي نطلق انا هذا القلم كيطيح. علاش كيطيح لان لو بوا ديالو كاينه الجاذبيه كاينه الغرافيتاسيون ديال لا تير كتجرو لتحت. واش كاين واحد التماس بيناتهم؟ واش كاين واحد لو كونتاكت؟ بيان سور ما كاينش كونتاكت. اشنو كاين؟ دونك سي اون فورس ا ديستانس قوه عن بعد. سي اون اكسيون واش لوكاليزي ولا ريبارتي؟ بيان سور غادي تكون ريبارتي فهي موزعه ماشي غير اون سول بوين في بزاف ديال لي بوين. Donc une action mécanique peut changer la forme, la couleur d'un objet. Donc action mécanique peut changer la forme, ماشي la couleur. La couleur عنده حويجات اخرين طابقين. دونك بحال مثلا خدينا واحد المساحه وبجغناها اولا خدينا واحد القرعه وركنا عليها ولا خدينا باغ اكزومبل اون فاي بحال هكا ولا بحال هكا. دونك بيان سور هنا عندي واحد لا ديفورماسيون. حتى لي زيدوها في ليكزارسيس 12. Donc l'action de la main sur une feuille fait la déformation et la brisure. 4. Une action mécanique peut modifier la masse ou la vitesse d'un objet. La vitesse d'un objet. Bien sûr, il a qu'un le ballon جاي وضربوا شي لاعب bien sûr. Donc شنو غيوقع؟ غيموديفي التراجيكتوار ديالو ولا فيتاس.
عاقل اولا واحد الباراشوتيست دونك كيكون في الاول اون موفمون اكسيلاري يعني في واحد السرعه اللي هي متسارعه كيكون عنده واحد الحركه متسارعه ابخي فاش غيفتح داك لو باراشوت ديالو شنو غيوقع ليه دونك لو موفمون ديالو الغوند سورا غيكون ريكتيلين يونيفورم دونك لا فيتاس غترجع كونستانت دونك شنو وقع لا فيتاس تحولات من واحد لا فيتاس اكسيلاري لواحد لا فيتاس كونستانت. Une action mécanique nécessite l'existence d'un seul corps, de deux corps, bien sûr, deux corps. علاش لان كيكون واحد اللي كيكزارسي ديك لا فورس واحد هو اللي كتطبق عليه bien sûr.